لان دي هتتسمع كتير جدا في حياتك كلمه هدف. ويعني مش عايز اطلع كتير عن النقطه دي، بس قبل كده مستر تميم قال لما الواحد بيترقى الترقيه الحقيقيه ترقيه ده. صحيح، الترقيه الحقيقيه ترقيه ده، بس هترقي ده ازاي؟ لازم عشان ترقي ده ترقي ده. وترقي ده ازاي؟ ان انت يبقى فعلا عندك هدف يعني هدف محدد، والهدف المحدد ده تشتغل علشان توصل له، وتعرف يعني ايه كلمه هدف. الهدف مش فلوس، يعني مش ممكن يبقى هدفك فلوس، اوكي مفيش مشاكل، بس افهم ازاي تجيب الفلوس، افهم ازاي توصل للنقطه دي. مش هدفك ان انت بتجري ورا فلوس، تلاقي اي فلوس كده تجري وراه عشوائي وخلاص، لا. هدفك ان انت تبقى يعني راجل، يعني هكلمك في اسوأ حاجه ممكن تبقى في الدنيا، حرامي. انا عايز ابقى حرامي، خلاص اوكي، اشتغل صح وافهم يعني ايه هدف علشان تحقق الغايه دي او اللي انت بتدور عليه، اللي هو انك تبقى حرامي. خلاص، كل واحد بيفهم معنى كلمه هدف بيبقى ايجابي، حتى لو حاجه اللي بيعملها دي سلبيه. يعني انا لو مثلا عرفت، لو واحده مثلا بتشتغل رقاصه، اللي بتشتغل رقاصه دي حاجه وحشه في المجتمع، يعني في مجتمعنا الشرقي، ايه رقاصه ومش رقاصه، بس الرقاصه دي من وجهه نظرها هي ايجابيه، هي شايفه ان اللي هي بتعمله صح. ولو حققت او حطت هدف قدامها اللي هو الرقص، وابتدت تسعى وتتدرب وتبقى تعمل اللي بيعملوه الرقاصات بقى، الله اعلم ايا كان هو ايه، ابتدت تشتغل عليه صح ووصلت، اذا الانسانه دي ناجحه على الاقل من وجهه نظرها هي، على الاقل من مكانها. خلاص، يعني لو انت واقف مكانها هتبقى برضه ناجح. فاللي انا عايز افهمه لكم ايه، عشان نرقي ده لازم نعرف شويه حاجات معينه، اللي هي اولا ان احنا نرسم هدف ونجري وراه، نحط كده حاجه قدامنا حتى لو هتكتبها. الورقه والقلم مهمين جدا، ان احنا نقعد نشخبط بقى، نرسم هدف، نرسم بتنجان، نرسم اللي احنا عايزينه. المهم ان احنا نمسك ونخطط. خلاص، لما نخطط ونبتدي ان احنا نشتغل على التخطيط اللي احنا عملناه ده، هنوصل لهدف، هنفهم يعني ايه هدف، ولما هنفهم هنتبسط كلنا. خلاص، لان الهدف ده تحقيقه بيرجع على لو كل واحد فرد رسم هدف قدامه وابتدى يشتغل عليه صح، هتبقى المجموعه كلها حققت هدف اكبر، اللي هو لو هنتكلم بقى على شغلنا، سيبنا من الرقاصه مثلا وسيبنا من الحرامي، نرجع على شغلنا احنا. لما نحقق الهدف ده كلنا، كل واحد لوحده حقق الهدف اللي قدامه، المجموعه كلها هتحقق الهدف الاكبر، اللي هو ايه؟ بيعود على الهيكل التنظيمي، بان هي بقت شركه عالميه، ان هي بقت شركه قويه. الكلام ده كله طبعا ايه؟ واضح. فريق العمل دي حاجه مهمه جدا، وليها متطلبات. خلاص، ايه متطلبات فريق العمل؟ خلاص، يجب ان يكون اعضاء فريق العمل لديهم مهارات مختلفه فيما بينهم ليكملوا بعضهم البعض. فريق العمل لازم يكون عندهم مهارات مختلفه علشان يكملوا بعض، كلمه يكملوا بعض دي مهمه جدا جدا جدا. انا كشخص مثلا عندي مهاره واحده، مفيش حد سوبرمان عنده كل المهارات، مفيش حد بيعرف يعمل كل حاجه لوحده. انا مثلا عندي مهاره معينه قد كده اهو، خلاص، لو حطيتها على المهاره اللي عند احمد يحيى هتكبر وهتعمل شكل تاني. يعني لو نفترض كده مثلا زي البازل، كله عارف يعني ايه بازل؟ عارفين البازل اللي هو ايه؟ اللي هو بيكمل. لو نفترض ان احنا كل واحد فينا قطعه بازل لوحده مش هيشكل اي حاجه. قطعه البازل كده لما تمسكها يعني ملهاش اي معنى، ملهاش اي قيمه، خلاص تترمى على طول. لكن لما تجيب قطعه البازل دي وتحطها بالشكل السليم، مش عشوائي، ممكن نحط قطع بازل مع بعض بس تطلع في الاخر شكل برضه مش مفهوم، هنفشل في ان احنا نتفرج على حاجه. لا، ناخد قطعه البازل دي ونحطها بالشكل السليم في المكان السليم مع الشخص السليم، اللي هو الشخص اللي هو مثلا زي احمد او هبه او وليد او ايا كان او رضا او محمود. لما نحطهم بشكل، اخد انا المهاره بتاعتي احطها بشكل بازل مع المهاره بتاعت احمد، على المهاره بتاعت محمود، على المهاره بتاعت اللي هي المهارات المختلفه، لان احنا كلنا مش زي بعض. كل واحد فينا عنده مهاره يعني محدده خاصه بيه، هو بيتفوق فيها على باقي الناس، حتى على مستر تميم، عذرا ولكن ده حقيقي، حضرتك عارف طبعا الكلام ده كويس. مستر تميم ما شاء الله عليه راجل
كويس جدا في مجاله، ولكن انا متاكد ان كل واحد فينا هنا عنده مهاره احسن من اللي هو الراجل ده اللي هو يعتبر احسن واحد فينا في المجال. خلاص، ممكن مهارتك دي تبقى ان انت راجل طيب، دي مهاره، دي يعني هي من عند ربنا، ولكن برضه بتعود عليك بمنفعه. يعني ربنا حطها فيك علشان تقدر ان انت تاثر على الناس مثلا بضيقتك، والله الراجل ده طيب. في ناس كتيره جدا اتعاملت معايا، هتكلم على الشغل، في ناس كتيره جدا اتعاملت معايا وما اتعاملتش معايا غير لما حست ان انا طيب، بس لا انا شاطر ولا الكلام ده كله، حست ان انا طيب، بصيت لي كده ارتاحت. خلاص. ففي واحد تاني عنده قوه اقناع، في واحد تاني عنده مثلا سرعه بديهه، في واحد عنده شخصيه قويه، في واحد كاريزما، في عندنا مختلف المهارات الفرديه اللي بينا. الفكره بقى ليه ما نبتديش ان احنا نوظف الكلام ده بشكل صح؟ طبعا ان احنا نوظف الكلام ده بشكل صح لازم ان احنا نرجع زي ما قلت لكم في البدايه للاداره. الاداره هي طبعا هي اللي ليها القرار ان هي تعمل كده او ما تعملش كده، تبقى هي صاحبه الفكر او صاحبه، هي اللي تتبنى الفكره دي وتبتدي ان هي تنفذها بشكل سليم، بحيث ان هي تؤدي يعني توصل بالشركه للنقطه دي. ممكن الاداره